كالمعتاد نرحب بكم في قناتكم كونت إيكو. في هذا الفيديو غادي نكملو على سلسلة دروس المحاسبة العامة، واللي غادي نشوفو اليوم لو بيلان. تعريف لا définition. Le bilan est un document comptable que chaque entreprise doit produire au moins une fois par an. Il doit obéir à des normes de présentation légale. Le bilan fait le point sur l'association des patrimoines de l'entreprise à un moment donné. Il résume ce que possède l'entreprise et ce qui constitue l'origine de ce qu'il possède. Le bilan se présente sous forme d'un tableau divisé en deux parties. La partie droite représente les ressources de financement de l'entreprise et dites passives. La partie gauche représente les emplois des ressources utilisées des fonds et dites actives. طبعا لو بيلون هي واحد الوثيقة محاسباتية مفروضة على كل شركة ديرها مرة واحدة على الأقل في السنة، ويجب أن تتمثل لمعايير العرض القانونية. البيلون بتقييم حالة أصول الشركة في وقت معين وتلخص ما تمتلك الشركة. يتم عرض لو بيلون في شكل جدول مقسم إلى قسمين. الجزء الأيمن يمثل الموارد التمويلية للشركة والمعروفة باسم المورد، أي لي ressources. يمثل الجزء الأيسر استخدامات الموارد، أي استخدامات الأموال، وتسمى الأصول أي l'emploi. كما تنشوفوا تيكون على هذا الشكل باسيف، واليسار لاكتيف، واللي تيكون فيه لونسومبل دي بيان كو لونتربريز بوسيد وتيكون توتال لتحت. أما الباسيف تيكون أوريجين دو فينانسمون دي بيان فيغوري à l'actif وتيكون توتال لتحت، تيكون المونطو ديالو. Le bilan décrit de deux façons différentes les mêmes richesses, c'est-à-dire que les richesses qui se trouvent au passif sont représentées autrement dans l'actif de l'égalité. ودائما خاص يكون توتال الباسيف يكون متساوي مع توتال الاكتيف. هنا فلا بأس نديرو تذكير في البلان كونطابل جينيرال، حيث هو مهم باش ندخلو الحسابات ديالنا الشركة في البيلون بشكل صحيح. بلان كونطابل نورماليزاسيون كونطابل reprenons numéro et nom de compte. بالنسبة للكلاس 1 تيكون عندنا الكونت دو كابيت حسابات رأس المال. الكلاس 2 تيكون عندنا الكونت دا موبيليزاسيون حسابات الأصول الثابتة. كلاس 3 تيكون عندنا الكونت دو ستوك حسابات مخزون. الكونت دو تيير اللي تيكون فيه فورنيسور. كلاس 5 تيكون فيه الكونت فينانسي اللي تيكون فيه الحسابات المالية لا بنك كاس. كلاس 6 تيكون فيه الكونت دي شارج اللي تيكون تيحسب لنا المصاريف لاشا كذا. كلاس 7 تيكون عندنا الكونت برودوي حسابات الدخل يعني لي فونت. هنا غادي نشوفو كيفاش تتكون الهندسة ديال البلان كونطابل. كيفاش تيكون ناخدو ينقسم إلى 6 الأقسام. هي الكلاس اللي يعني رقم 1 روبريك فيها رقمان 2 شيفر. البوست فيه 3 شيفر 3 الأرقام. الكونت برانسيبو 4. الكونت ديفيزيونال 5. سو كونت فيه 6. اكزومبل ناخدو هاد الاكزومبل ديال باتيمون مثلا فيها 23 21. بالنسبة لهداك في الرقم 2 كلاس تنسميوه الكلاس. ملي تنزيدو 3 حداه تتولي روبريك، هاديك 3 روبريك، وزدنا هاديك 2 تولي البوست، زدنا هاديك 1 تولي كونت كومبلي. غادي نشوفو هنا الشكل ديال لو بيلون
وكيفاش تيكون فيه النيميرو الكونت كابيتال بروبر تنديرو هكا ريزيرف ريزولتا نو ديستريبيي ريزولتا بينيفيس او بيرت لا ريزولتا اللي تتكون عندنا خلال هداك السنة. عندنا لتحت لو برانت عندنا لي ديت فورنيسور وفي الجانب الايسر كاين لاكتيف ايموبيليزي تحت منو لاكتيف سيركيلون و ديسپونيبيليتي اما بانكيس ولتحت التوتال. بطبيعة الحال نرجو الضغط على زر المشاركة ليصلكم كل فيديو جديد وكذلك ادخال عنوان السيت ديالنا اللي غتلقاوه اسفل الفيديو كونت ايكو لتحميل جميع دروس المحاسبة دروس الاقتصاد. هذه بعض المصطلحات اللي خصنا نعرفوها. liquidité croissance facilité de transformation bien aux créances aux monnaies immobilisation bien qui reste durable pas de consommation au premier usage ou revente immédiatement. هادو بما يسمى الأصول الثابتة اللي تتبقى معنا في شركة مثلا ماتيريال outillage et matériel transport circulant bien renouvelé rapidement dans un cercle d'exploitation. هاديك circulant عندنا واحد البيئة اللي تتجدد بسرعة في دورة العمل اليومي بحال لاشا مارشونديز تنشريوها و تتكونسوما متتبقاش عندنا السنة كاملة. لي ديت عندنا عاوتاني مويا اي لونغ تيرم بالطبع تتكون من ليطابليسمون كريدي كور تيرم لا بنك فورنيسور سالاري. تنشوفو هنا l'inventaire de stock. Toutes les entreprises doivent effectuer une fois l'an au moins avec bonne foi et prudence un inventaire des avoirs, dettes obligatoires, engagements de toute nature et des moyens propres engagés dans l'entreprise. La loi impose en effet de tenir des livres et parmi ceux-ci un livre des inventaires à établir périodiquement toutes les années. يجب على جميع الشركات أن تنفذ على الأقل مرة واحدة في السنة. ملاحظة هذا الجرد هاد لافونت تنديرو دائما في نهاية السنة. لافونتير الأصول والديون الالتزامات بجميع أنواع تيكون عندنا قانوني اوبليغاتوار خصنا نديروهم. établir un inventaire consiste donc à enregistrer, vérifier, examiner, évaluer et résumer dans un état descriptif tous les biens, créances, dettes et obligations de toute nature de l'entreprise ainsi que tous les moyens propres mis à sa disposition. لذلك فإن باش نديرو الانفونتير تتكون من التسجيل والتحقق والفحص والتقييم وتلخيص في التقرير ديالنا. تنديروه في واحد السجل ليفغ دانفونتير اللي تيبقى عندنا. نشوفو واحد ليكزامبل بالنسبة ل 2020 عندنا ماتيريال موبيليي مارشانديز كليون بنك كيس كابيتال ريزيرف لومبرانت فورنيسور. دائما كل بداية سنة مفروض نديرو واحد البيلون دوفرتور هو الأول اللي هو كما تنشوفو الكابيتال بروب ريزيرف لومبرانت. كل عملية تنديرو نسجلو العنوان ديالها اللي كاين عندنا في البلان كونطابل تنديرو المونطو في التحت تنديرو التوتال ديالهم. كذلك في لاكتيف نفس العملية نعاودوها. لاكتيف موبيليزي اللي فيه ماتيريال موبيليي لاكتيف سيركيلون اللي فيه مارشانديز كليون و لا ديسپونيبيليتي اللي فيها لا بنك ولا كاس و تنديرو التوتال تحت اللي هو خصو يكون ايغال. الا لاحظتو واحد البيلون راه مفيهش ريزولتا لان دائما في الديبي ما تكونش عندنا ريزولتا حتى خلال حتى الاخر لا فان البيريود الاخر السنه عاد تنشوفوا الريزولتا
تتكون عندنا. هنا كاين واحد البيلون دو كولتور اللي قلنا اللي تنديروه في الاخر السنه، واللي هو اوتوماتيكمون غتكون فيه عندنا ريزلتا. هذاك الريزلتا تجينا ملي تنشوفو توتال الباسيف تنحيدو منه توتال لاكتيف، يا اما تجينا بليس او لا موا. هذيك الساعه تنشوفو الريزلتا. هذه بالنسبه لسميتو مي اوتوماتيكمون راه سي بي سي الكونط برودوي ايشارج هو اللي تعطينا لو ريزلتا اللي خصها تكون ايغال عندنا مع البيلون. كما تتشوفوا البيلون هو لاكتيف لاكتيف هيموليزيس سيركيلون ديسبونيبيليتي عاوتاني كذلك. هادشي اللي عندنا في الفيديو. ما تنساوش تابوناو وزيارة الموقع كونت ايكو، غتلقاو العنوان اسفل الفيديو لتحميل جميع دروس المحاسبة العامة وكذلك دروس الاقتصاد. شكرا والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.